السلام عليكم المشاهدين. انا جيت هاد البلايصه هادي شويه نغيروا فيها الجو، كنت نصورها لكم. زوين هادئه، فيها هاد الرشاشه ديال الماء. فين حدا هاد البار هذا شربنا فيه نبيه جيلاتو. اليوم عندنا الجلبه، راجلي دخل يديرها وانا غادي نجلس هنايا نتسنى حتى يسالي. ديك الجلبه ديال جوج مرات، ديك كيديروها دائما هنايا، كتكون شي بلاصه فيها البلاصه فين يجلب بنادم كيديروها. قلنا نمتعوكم معنا في هذا المنيظر، حتى الجو ما زوين، ماشي فيه الشمس حاره، الجو هادئ، ترتاح النفس في الحقيقه. اليوم مغيم، كان صبت تحت الشتيوة وبقى الحال بحال ما هو مغيم. خليكم تسمعوا الماء. حقيقة زوين المنظر هنايا، شاركت معاكم، نتمنى ويعجبكم هاد البلايصة هادي.